صباح الخير عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى معنا في مير اللفت. هذه كيف كتشوفوا 8 قلق سماين، حال باقي مظلم شوية. احنا يلا فقنا ان شاء الله، شادين الطريق دابا غادي نمشيو اخوتي نسبقو بومرسال. جينا عاوتاني هنا الطعمر اللي مصيده هي في زداد، كلشي كيقول لك في زداد في زداد، ما عندناش في زداد. غادي نمشيو اخوتي لبومرسال نواحي ديال سيدي يفني، نجمعو شويه في زداد هذا الصباح ان شاء الله، ونتوكلوا بهم على الله على مولانا. المصيد غادي نمشيو واقيلا المصيد ديال الكاكن، حيت البحر شويه شاد، غادي نمشيو غير من نصيدو من العلاوات، ونتمناو ان شاء الله نتمناو يكون شي حاجه في هذا الصباح. باش ما كان غادي نوافيكم الاخوان، بقاو معنا تبعوا الفيديو، والله ما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. يلا صباحكم مبروك، السلام عليكم الخوت، السلام عليكم. حنا عاد وصلنا لبومرسال كتشوفوا، ها هو الرئيس عثمان عاوتاني، الرئيس عبد الله راه هبط في زداد. وغادي نمشيو اخوتي نقلبوا على شي فزيدات على مولانا، نشوفوا واش لقيناهم باش نلقاو باش نصيدوا ان شاء الله. خلينا الرياس غادي لذاك المصيد ديالي الكاكن. دابا راك عرفتوا كيفاش ولات القضيه الخوت، غير كتسمع الخبر بان راه كاين، كتسمع الخبر بان راه كاين الحوت فشي قنت، الرياس كاملين راه كيمشيو تما. ايوا نمشيو حتى حنا نحاولوا نديروا بليصتنا ان شاء الله. يلا خليكم معنا الخوت ان شاء الله. غادي تشوفونا نجمعوا فيها في صداتنا، نوريو لكم ان شاء الله الا لقيناه. ومن طون من تما راه غادي نمشيو نصيدوا، تما راه غادي نمشيو نصيدوا ان شاء الله. الا كتب الله كان شي حاجه راه غادي نشاركوها معاه. الا حاج صباحكم مبروك. حنا عاد وصلنا للمصيد، المصيد كيتسمى الكاكن. انا نحاول نوريه لكم شويه. هذا هو المصيد الرياس، البحر كيبان زوين، طايح شويه اليوم على البارح، وغادي نجربو غير من العلو يعني، واخا هكذاك ما كايناش ديك الثقه الصراحه. كاين شي رسكات كبار باش نتجنبوا داك الرش وداك المشاكل. غادي نجربو غير من الفوق ونشوفوا شنو كاين. الرياس راه ديجا كاينين مصيدين، حتى داك راه بونسين سي جامي تكون شي حاجه ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين. خليكم معنا الخوت، من دابا شويه ان شاء الله نبداو الصياده، ونتمناو تكون شي حاجه ما يدار، لا عكس الامور. الرئيس عثمان خويا وليد، الكاكن ولا الكاك الله يسخر الامور، لا عكس الامور الله ان شاء يجيب الله. لنا سمينه. امين اخويا، الله يحفظك. الله يحفظك. نشوفوا التضاريس ديال هذا المصيد هذا اللي هو جديد. اييه ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا المصيد كما قال لي خويا عبد الله راه هو معروف بالشرغو ومعروف بالدرعي. هادشي اللي الله كاين. يسخر، الله يجيب لنا سمينه خويا وليد. امين ابو عثمان، الله يحفظك. شكرا اخويا.
مالو الصوغه كاع ما كيخسر عليه هو ريميري. شنو هو ديال علوك حل قليل ديال ريميري صرغو ياك السرقات ديالو الدرعي يستاهل. يستاهلوا السوق باش تسوقوا ماشي بين الحجر كر هو يجبد وانت تجبد. هادي واش كتدخل غير حتى لهاد الحد؟ لا غير حاول صافي الا كانت الا حدات جبدها كاع الراس صافي غير تقرا في الماء مع عمرها شوف حتى فين قلت حتى سير سير صافي حتى داك الشيء صافي ياك واو فصدد هذا فصدد راكم اي هو ديال الحوت هذا ديال الحوت وياه كيقلب وكيقلب هنا كيقلب مرحبا في النضاضر. غادي ندير شي تشحيطه ان شاء الله. غادي ندير شي تشحيطه ان شاء الله. يلا سير. فينا الحركة وياه اشعلت هذا دابا على حسب هذه ولكن شفتو غير كيدقدق عليها وكيخليها وصافي. لا يلا قصها حاصر عند القتال حاصر ولا حرامية. هو اللي كيحمقنا الرئيس. ها عبد الله عبد الله نديروا ليه المشنقة. شحال سير على الله الرئيس. قريب حات ويلي قريب حات. لا الرباط هو حصل. يلا نغيره ولكن هذا الشي هذا دورمي. والله لا ما نستفالوش معاه. لا الشي الرباش معين الرباش. لا يدور الشرغو يدور. الا دخل الشرغو راه غادي يقطع هذا. الا دار الشرغو غيخرج هذا. ما كرهتش تلقاو حي هنا. ما عندناش اكسبو اخرى. عندنا اكسبو في الطوموبيل. هاين اكسبو في الطوموبيل. هاين اخويا عادي غير نبقاو هنا. راه غيجيب الله باقي يدور الحوت هنا. اش قال لك؟ نمشيو لكريزيم داك مورا في الطريق ديال لانطيرا تا هو هذاك وقيلا هوس الا ما كان واغد.
فاضل نسمرو غير هنا الرئيس غادي يجيب الله التيسير. لا لا بسيط واعر. ما كان شي. الله يعاون. يقاقن ما دار معنا والو.